الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، نشهد أن لا إله إلا أنت، لك الملك ولك الأمر ولك الحمد ولك الملكوت، ولك ملكوت السماوات والأرض، فالق الحب والنوى، بديع السماوات والأرض، بيدك الأمر كله، من يجير ولا يجار عليه، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. نسألك أن تعتقنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأقوال والأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء، يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا كل ذنب، واحفظنا من كل جنب، وفرج عنا كل كرب. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا هو رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم كل إخواننا في فلسطين.
اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم آمن روعهم، اللهم آمن روعهم وأصلح أحوالهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم عاف جرحاهم واشف مرضاهم، اللهم فرج عنهم عاجلا غير آجل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود الصهاينة المعتدين المحتلين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، ندرأ بك اللهم في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعل أمرهم في ضلال وسعيهم في وبال وكيدهم في ضلال يا ذا العزة والعظمة والقوة والجلال يا قوي يا عزيز. اللهم كل إخواننا في بلاد الشام، اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم وتول أمرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، مظلومون فانصرهم، مظلومون فانصرهم يا ناصر المستضعفين ويا ولي المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم وفقه ونائبيه وإخوانه وأعوانه إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم يا قاضي الأمور، يا شافي الصدور، نسألك كما تجير بين البحور، أن تجيرنا من عذاب السعير، أن تجيرنا من عذاب السعير، ومن فتنة القبور ودعوة الثبور، يا عزيز يا غفور. اللهم يا ذا الأمر الرشيد والحبل الشديد، نسألك الأمن يوم الوعيد، نسألك الأمن يوم الوعيد، والجنة دار الخلود مع المقربين الشهود، الموفين بالعهود، الركع السجود، إنك غفور ودود، وإنك تفعل ما تريد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، أعطنا ولا تحرمنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا جواد جد علينا، يا لطيف الطف بنا، يا غفور اغفر لنا، يا رحيم يا رحمن ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وفك أسر المأسورين، وارفع الحصار عن المحاصرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنةً وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنبٍ مغفور، وسعيٍ مشكور، وتجارةٍ لن تبور، وعملٍ متقبلٍ مبرور. يا عزيز يا غفور، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والفوز بجناتك والعتق من نيرانك، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا من وسعت رحمته كل شيء، يا واسع المغفرة، ارحمنا وعافنا واعف عنا، استر عوراتنا، وأقل عثراتنا، واقبل توباتنا، واقبل توباتنا، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، بك نستغيث. فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا وحبيبنا وقدوتنا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحابته الغر الميامين، والطاهرات أمهات المؤمنين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا. الله أكبر، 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 السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.